مرحبا، بدي ما بدي عبي هاي القنينة. شفتك عم تفتح السكر. الله يكرمك. لك يسلم هالايدين. ليش انت بس اللي بتفتحها لهي؟ ليش انت اللي معك هي بس؟ شفتك كل شوي عم ينادوا لك، عم يقولوا لك تفتحها. ما بيعرفوا. ما بيعرفوا بدنا يفتحوها. طب انت بما انك عبيت لي مي، معلش سحبك كرت؟ بتعرف شو هذا الكرت؟ بده يطلع لك هلا مبلغ مادي. اصحاب حظظ، مين اكثر حدا بتحبه؟ حظظ. لا لا لا، يلا يلا يلا، انا عم يعملك بس يلا خلص عندي انا. ها كان اتمنى يطلع لك غيره، عم يعمل لك ما انت ما رديت عليه. طلع لك 200,000 وطلع لك لون ازرق. مرحبا، حضرتك مين؟ انا والده. حضرتك والده، معلي ركب له مايك، انا عم صور. تفضل، اهلا وسهلا. الحمد لله الوالده هون، الله يخلي لك اياه. شو بتبيعوا هون؟ انا والله بساعد اخي ابو سعيد على الخضره، عرفت شلون؟ ما عندك يعني والله. ما في مصلحة لا والله. اساسا. طيب شو بتشتغل عادة بس هيك؟ انا مريض والله، ما في من اشتغل، كبر سني ما بيسمحوا لي أشتغل. سلامتك. سلم. سلامتك. فكرت هي الك. لا بالعكس، لا لا، بس بساعد عمي أبو سعيد. الله يعطيك العافية يا رب. طيب ما عندك غيره؟ الله يخلي لك، عندي بس في اكبر منه بشوي صغير، عم يبيع بسكوت. حلو. انا احنا ثمانية، اربع بنات واربع اولاد. ما شاء الله، الحمد لله بيجاوبني على الأسئلة بدون ما اسالهم. طيب معلي تعطينا اياه شوي، شو اسمه؟ محمد بسام. محمد بسام. بسام. عبد الله. حمودة تفضل. شو مرحبا. شو عبالك نجيب حمودة؟ دي اللي بدي. اللي بدي، لا اللي بدك اياه، نحن بدنا نجيب اللي بدك اياه انت. مو مشوب؟ مشوب ولا لا؟ لا. طيب كنت شلحك اياه. هو اذا بكون مصاري احسن، يعني في علي دين بدي يسد. عليك دين بدك تسده يعني. هذا شو المشكلة؟ ما في مشكله، شو بتعملي انا جاهز. أنا مشان نكون يعني ما بس هو اصلا يا عم 200,000 شو بدهم يعملوا لك كذا؟ احسن نجرب أستاذ. انا كنت حابة افرح قلبه بس. الله يفرح قلبك. هلا هو يعني كمان منه كمان بزيد له لا اصلا حرام، انا عندي عدد عدد. هو تمام بابا ما بيقصر معنا، تمام بيشتري لنا. يعني انت بدك يعني اعطيهم لبابا؟ ايه سبعتك. سكاتك يا دخيل الله هتبوسه. يعني كيف عم يقول لي ستاتك انا وشلون بدي شو بدي اساوي؟ انا عندي مشكله، بس أنا هلا انا ما عاد فيني بعد سكاتك اعمل شيء، ماشي؟ بس عندي مشكله صغيره، انه اذا الحلقه طلعت قصيره، تمام؟ يعني ما فيني اعمل حلقه اذا بدكم مصاري، خلص بعملكم هيك bye وبروح، ما عاد فيني طلع مصاري بالحلقه اللي بعدها. بس انا قال لي سكاتك، يعني ما فيني اساوي شيء. طيب معلقة اتمشى انا وياه ناكل بوظه ونرجع. يلا قول يا رب. والمبلغ تكرم عينك عم وازود منه. يلا تفضل. قول يا رب يلا. تعال شو ناكل بوظه سوا؟ معلش؟ ايه. اسمح لي تعال سوا. اديني ايدك. طيب حمودة على فكرة والله شو يعني الحين ناكل بوظة وهو لابس جاكيت فرو. ليش لابس جاكيت؟ ما لانه عم نتغير، عملنا هيك ولبسناها بطل شتت. بلكي شتت. قال عم تغيم بلكي شتت. من عند هاد؟ ناكل من عند هاد ولا من عند هاد ولا من عند هاد؟ شو بتحب؟ من عند انت هاد. ابن السوق بتعرف. يلا تعال. أنا بتعرفي ليه حبيتك؟ لأنه بدك نعطيه المبلغ لبابا. بتحب بابا ولا ماما؟ يلا السؤال كنت بكرهه أنا وصغيرة، ماما ولا البابا؟ بحب شو اسمك الاثنين. اليوم؟ شو؟ بحب الاثنين. بحب الاثنين؟ تحبني أنا؟ ايه والله بحط التاج على راسي. لك أنت التاج. تعال. هاد؟ ايه. طيب مرحبا، هلا أنا حجيبة كاسة، أنت بدك بوري ولا كاسة؟ لا كاسة. كاسة، بدي كاستين. شو النكهة اللي بدك إياها؟ شو معطى؟ أنا لأنه طلع لك أزرق رح آخذ من هي، بس طابة واحدة لأنه أنا ما بقدر على البوظة كثير. إيه طابة من هي، وأنت شو بدك؟ هي شو النكهة؟ علكة ما؟ هي طب هي شو؟ مارشميلو، أنا ححط مارشميلو، أنت؟ أنا هداتي وهداتي. هداته وهداته، يعني مارشميلو ومسكر، صح؟ طيب يلا، بموت انا باللي مو طالعين اسنانه لسه، بموت. ايه، والثانية بس مارشميلو. يا سلام، في محرمة؟ يلا هلا بيعمل. تسلم ايديك. الله يسلم. يسلم. طيبة مو؟ تسلم. الله يسلمك، حبيتها؟ لا يسلم وانا ايديك. انبسطت معها. يا ريت فيني اخذك اكثر، نروح لشي مكان. ليك قد إيه عمرك؟ انا؟ انا عمري 7، فوق ب8. 7، صرت وانا ب8. صف اول. صف اول؟ ما شاء الله، صرت ثاني ولا لسه؟ عم انجح الثاني. عم منجح، لسه ما نجح، عم منجح. حزير شو؟ نعم خالد. نحن حنعطي هلا لبابا المصاري مثل ما اتفقنا، ايه بس انت رضيان؟ ايه خالته. لا تقلي خالته، قلي جوجو. ان شاء الله اشوفه من ناحية الكعبة. يا تقبرني. وانت كمان رحت من هنيك؟ طيب مرحبا عم. صحة وهنا. على الباب، تفضل. يا الله ما عن جد انا شلون نسيت جيب؟ قلت لا يا اختي لا خلاص كاني اكلت، والله ما اكل هو، والله كاني اكلت. والله نسيت، ما طار عن بالي. مشكلة اختي. اللهم صل على النبي. طيب هلا نحن على اتفاقنا، تمام؟ نعم. بس مثل ما قلت لك 200 ما بيعملوا شيء، فانا حزيدهم شوي. كثر الله خير. طيب انت الله كريمة ونحن يسلمك. نستاهل. لا خير الله. الله يعمر بيتك يا رب. بس لحظة عم تفضل. الله يرزقك يا رب. ما في شي من يعوض عليك. قيمتك. كثر الله خيركم، الله يعمر بيتكم يا رب، يسر امركم. الله يسلمك يا رب. احلى شكر والله. شكرا هلا كثير شو اسم لك. هلا شو اسم البرنامج اذا بدي افتح عليه؟ ايه اكتب على الفيسبوك اختباراتي. اختباراتي. ايه بالعربي. اذا الله راد. واحد اثنين هوبا، اعطيني بوسه قبل ما اروح. اعطيني بوسه. ما عليه باي يصير للكاميرا. الا باي، الا باي للكاميرا.